السلام عليكم ومرحبا بكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم روتين جديد، نهار جديد، روتين جديد. نتقسم معكم ان شاء الله هذا الروتين تاع يوم السبت. يعني السبت كيكونوا الاولاد في الدار والراجل في الدار، كيفاش غادي يدوز هذاك النهار نتاع السبت عندي. غادي نتقاسم معكم اجواء، يعني كما عارفين، كما كل دار. غدا، عشاء، ميناج، تقضيه، مهم داكشي كله غادي نتقاسمو معكم ان شاء الله. هنا راه طلع النهار، يعني كانت 8 و9 تقريبا. عطيتهم ياكلوا 8 ونص 9 هكا. المهم مشيت انا اول حاجه، خرجت على برا ونوكل الحيوان ديالي. عندي هاد الهوايه اللي كتعجبني بزاف، كنتهلا فيهم بزاف بزاف، كيعجبوني. كنلقى الراحه كي نمشي، يعني نتلهى بهم. فوالا، المهم هذه كل واحد تبقى له الهوايه ديالو. انا الهوايه ديالي هي هذا الشيء. يعني في شكل ما. وهنا جيت نجمع، يعني ومام طون نجمع دوك لي ساك بلاستيك اللي كاينين في الارض وداك الشيء. المهم نقيلهم شويه. المهم هذا هو الصباح ديالي، وغادي نتقاسم معكم نهار كامل. نتمنى تشوفوا لا فيديو الى الاخر، يعني نهار كامل كيفاش غادي يدوز. غندير الفطور، الغداء، ابخي غادي نمشيو ان شاء الله باذن الله نتغداو، ومن بعد نوليو غادي نديروا العشاء. المهم غادي نتقاسم معكم هذا النهار ديالي كيفاش كنقسمو وكيفاش كيدوز. ونتمنى يعجبكم، وما تنساوش لي بوس بلو، لي لايك، باش تشجعونا ان شاء الله. انا كيعجبوني الروتينات اللي يكونوا يعني محترمين، ماشي دوك الروتينات اللي الله يهدي الجميع اللي راهم يديروهم غير باش يتطوروا. مي داكشي ما ينفعش. المهم حنا الحمد لله كلشي كنديروه على طبيعته، بلا زواق بلا نفاق، عادي. هنا من بعد ما كملت وكلتهم الدجاج، جيت كنت كيما درت المسمن، يعني المسمن اللي قدمت لكم، المسمن العادي اللي كنوجدو ليله قبل وخليته. هنا كنت صافي قرصته. المهم راني درت لكم لا غوسيت ديالو. الى عجبتكم راه نخليها لكم في صندوق الوصف. المهم هذا هو المسمن، راني وريت لكم. فريمون هذا المسمن كيجي خطير خطير. كاع اللي ما يجيهاش المسمن مزيان بهذه الطريقه راه غادي تكون ناجح 100%. المهم انا كنت قرص، يعني كنت عجنته قبل كي دخلت بالجرده، يلا قرصته. وهنا صافي راني غادي نبدا نطيبه وصافي باش نوجد الفطور ديال الصباح. كما راكم تشوفوا معايا كنقرصو، وغادي ندير المسيمنه ديالي ونوري لكم واش غادي من بعد نديرو ان شاء الله. Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose de passer un samedi avec moi. Donc, comme tous les matins, je passe nourrir mes animaux. C'est ce que j'aime faire tous les matins. Donc, là, il était 8h30, 9h. Je suis passée au jardin pour donner à manger à mes poules, mes lapins. Ensuite, je suis rentrée chez moi. Et puis, comme j'avais préparé la veille la pâte à msemen, donc le lendemain, c'était plus facile de faire le msemen. Donc, je vous ai montré la recette. Si vous êtes intéressé, allez voir mes msemen magiques. Donc, c'est des msemen inratables, vraiment inratables. Même pour celles qui n'ont jamais fait le msemen avec cette recette, c'est juste magique. فوالا كما راكم تشوفوا هذا هو المسمن. المهم طيبت المسمن، نكمل معكم. طيبت المسمن، وهذا المسمن راه ماجيك فريمون. اللي عمرها ما جالها المسمن زوين بهذه الطريقه راه غادي يجي لها ناجح 100%. تجربوا ما غاديش تندم. غادي نخلي لكم يعني لا غوسيت، راه كاينه يعني مسمن ماجيك. نتمنى يعجبوكم هاد لي غوسيت اللي ندير لكم، ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم ان شاء الله. كما هذا المهم هذا الصباح يلا كملت المسمن، غادي ندير اتاي وغادي صافي يهودوا يشربوا اتاي تاع الصباح.
المهم كي راكو عارفين نهار السبت ماشي بالضروري نفيقوهم بكري. دونك السبت بحال شي عطله، وحنا اصلا عندنا العطله هنا في فرنسا. عندنا العطله لا بروميير سيمين تاع العطله، ابار الكبار اللي في لافاك ما عندهمش هما العطله. مي الاخرين لي ليسيان اللي في الليسي وفي الكوليج وفي لا بريمير عندهم لي فاكونس. المهم راكو عارفين الولاد كيكونوا في الدار. وهنا غادي ندير شويه لا كونفيتور، شويه الزيتون. المهم داك يعني داك الفطور عادي بلدي 100% بالزيتون، زيت الزيتون والمسمن، داك الشيء عادي. وان شاء الله غادي نتقاسم معكم الغدا. يعني كنتقاسم معكم داك الشيء بلا زواق بلا نفاق، داك الشيء عادي ما فيش شي زواق ولا شي. داك الشيء اللي درت راه غادي نوريه لكم. ما عنديش شي حاجه زعما باش نحشم او باش نخاف ولا حاجه عاديه. حطيت درت زيت الزيتون هي هذيك، درت الزيتون هي هذيك. المهم انا نتقاسم معكم داك الشيء عادي. ونتمنى نتوما يعجبكم وتشجعوني بلي لايك ولي كومونتير ديالكم الزوينين. نقول لكم بارك الله فيكم على التعليق ديالكم زوينين. والناس الجداد نقول لهم مرحبا والف مرحبا. بزاف اللي يطلبوا بيا هاد لي روتين هكا اللي يعجبوهم هاد لي روتين عاديين، يعني فلوغ روتين. ايوا قلت هاد النهار علاش ما نتقاسمش معكم نهار السبت كيفاش كيدوز عندي في الدار. المهم وريت لكم لقطات بالجرده، ودرك غادي نوري لكم لقطات في الدار. ومن بعد غادي نوري لكم غادي نخرجوا ندير. المهم السبت كتعرفوا السبت كاين واحد يمشي يخرج يتقدى. واسي با اوبليجي السبت، يعني انا كان شخصت كنمشي في لاسمين، يعني شخصت كان السبت يكون حصران بزاف نقول اللهم نمشي في لاسمين يحسن لي. صافي كو هنا هاد النهار كان زعما كلشي كمل لي، كان خصني اوبليجي نخرج ونتقدى. فوالا كملت لابيسال خرجتها، نقيت الكوزينه صافي نقيت. والصاله وداك الشيء بون. يوم السبت كما قلت لكم كاين البنات هما اللي راهم بناتي هما اللي غادي يفوتوا لاسبيراتور غادي يجيو الشمبره ديالهم. لما تلاهيت بالكوزينه هذا النهار كانت عندي شويه الخدمه خفيفه. وغادي ندوزو نوجد الغدا. يعني الحوت كنت شرملته صافي. شوف شرملت السردين وشرملت هذا الكالامار هادو لي بولب. فوالا المهم شرملته قبل. انا دائما الحوت كنبغي نشرملو في الليله قبل باش يطلق المذاق ديالو رائع. ودرت البصاره كما قلت لكم بلا زواق بلا نفاق. افطور شعبي بصاره والحوت. او البصاره اللي بغى لاغوسات نحطها لكم على راس العين، ما كان مشكل. اللي بغات يعني اللي بغات شي حاجه بالحوت. كيفاش الحوت وريت لكم كيفاش كندير له انا. شفتو كنديرو في الصاك بلا ما نوسخ لا زلافه لا والو. كندير شويه لا فارين وندير واحد الصاك بلاستيك ونبقى ندير فيه. يعني هنا كنت ندير غير بواحد اليد ما تشورتليش ديك لو سيبور نتاع الكاميرا ما كانش شاد لي. دونك هنا بغيت نوري لكم الفكره مع هكا مع البلاستيك ديروا فيه الفارين وديروا بزاف الحوت هكا. خطره واحده تبقاو ديروا هكا تدور داك الصاك وصافي. وهنا غادي نبدي نقلي. والبصره ديالي واجده هنا، يعني هكا تقرب كانت 12 هكا 12 ونص. طيبت الحوت نطيب الحوت وطيبت بصره طيبه. وهنا كما شفتوا يعني كنت شرملتو قبل. يعني نهار الجمعه حنا عندنا المرشف نهار الجمعه. دونك طري الزوج ديالي كان جابو طري. قلت بلا ما نكونجليه غادي نشرملو نغسلو نشرملو وشرملتو. وهنا باش يجي في المذاق تاعو يشد داك المذاق تاعو الزوين شرملتو غدا ليه قليتو. فوالا سهل عليا الطياب ديالو وجا رائع في المذاق فريمون رائع. هنا ما عرفتش علاش مظلمه. كان عرفت الكاميرا ديالي تبقى تبين هذا الشيء مظلم. كان بحال الجو شويه ماشي مسمشه هذا النهار. كنشوفوا الجو البارد تاعنا اليوم داكشي اللي حتى في الفيلم في الكاميرا ما شفتش مزيان ماشي مضويه. وهنا كما قلت لكم غادي كملنا تغدينا وجمعنا
هنا صافي غادي نخرج ان شاء الله. غادي نمشيو نصرفو كيما قلت لك. هنايا كاين في ليدل، هذه الدخله ديال ليدل. هنا الخضار، كاين الخضار، كاين لي باتيسري، كاين شلم حاجه. المهم هاد المغازه كتعجبني لحقاش فيها نتلقاو فيها الخضار، فيها الفواكه، فيها والثمن تاعها مناسب، فيها الخبز، فيها لي كرواسون، البون شوكولا، فيها اي حاجه. المهم انا نحوسكم معايا، غادي تشوفوا. غادي يعني كندير في الشاريو وميم نحوس معكم، نحوسكم ونوري لكم يعني ليدل اللي في فرنسا. يعني كاين في كل بلدان، لكن نوري لكم هذه ديالنا كيفاش شنو فيها. البعيده، العنب، ما شاء الله. المهم الخيرات موجودين وكلشي كاين. نتقاسم معكم هاد او يعني هاد ندير بكم جوله في ليدل. Donc une fois que j'ai préparé le repas enfin j'ai préparé le semaine comme je vous ai montré. Ensuite j'ai préparé le déjeuner. Donc le poisson et la bessara. Si vous voulez la recette de la bessara, je pourrais vous la mettre sans aucun problème. Ensuite, une fois avoir rangé la cuisine, je suis partie faire mes courses à Lidl. Donc j'aime ce magasin, il est correct, hein. Les prix sont raisonnables. Donc la plupart du temps, je fais mes courses ici. J'ai pas de honte à dire que je fais mes courses chez Lidl. Donc voilà, je pars aussi, je fais également mes courses à Auchan. Mais aujourd'hui, je les ai faites à Lidl. J'aime ce magasin, je trouve que les prix sont raisonnables, les produits sont de la bonne qualité. Et puis voilà. voilà كما راكم تشوفوا راني ندير معكم هذه الجوله. فريمون المغازا كتحط الحوايج زوينين، ماشي بلا مارك، ولكن يعني يعني هي ماشي الماركه فرنساويه، ولكن زعما كيبطاو لا مارك ديالهم مزيانه، واخا ماشي ماركه معروفه ولكن مليحه. وهذا هو. هنا كاين المهم كاين شلام، كاين بزاف تاع الحوايج. المهم انا الحاجه اللي شفتها مزيانه غادي نوريها لكم. كل خطره واش كيجيبوا، يعني هذوك لي زاريفاج كل خطره شنو كيديروا. هاد الخطره كانوا جابوا لي غيدو فريمون لا كاليتي تاعهم زوينه، جابوا لي لامب، جابوا هاد لي لامب عاد كانوا غزالين تبارك الله. كل خطره واش شنو تجيب، يعني لا ريفاج كل خطره شنو تجيب وكل خطره واش تحط. عجبوني بزاف هاد لي لامب. عندي هنا لا كوتي، هنا كاين داكشي نتاع الفرماج، انواع تاع الفرماج وانواع ديال الياغورت. بحال المغازه، بحال في المغرب حنا عندنا مرجان، كاين كارفور. المهم حنا ما عندنا مرجان باسكو كارفور كاين حتى هنا في فرنسا. مي مرجان زعما سي بحال تقريبا. مرجان سي بريسك بحال اوشون، يعني اوشون كبيره شويه، ولكن في حتى هي يعني الميم ستيل تاع هذه، غير هي ماشي كبيره كيما اوشون. وهنا جابوا شي كسيوات نتاع المشطه ولا البريكولاج للرجال اللي كيبغيو يبريكوليو. جابوا يعني فريمون انواع زوينين تاع لي بيجاما. شريت البيجاما لولادي فريمون كيعجبوني، جاو فريمون 13 اورو 12.99€، مي فريمون سي دو لا بون كاليتي. هكا بيجاما كاين تاع الرجال وكاين تاع النساء، لي زونسامبل فريمون لا بون كاليتي، واخا تصبريهم ما يتخسروش. Voilà, donc je vous fais visiter Lidl et les arrivages de la semaine. Donc il y avait des pyjamas de la bonne qualité, il y a eu des lampes, pas mal de choses. Donc je voulais partager avec vous ces moments-là, enfin ces moments et ces affaires, ces bonnes affaires. C'est vrai, effectivement, Lidl de temps en temps peut faire des bonnes affaires.
et c'est de la bonne qualité. Il y a les sèche-cheveux, il y a les pyjamas hommes et femmes, tout ce qui est nettoyage. Il y a eu aussi tout ce qui était conçu pour la pâtisserie. جابوا يعني الشلم حاجه، جابوا نتاع الميناج بحال هاد الحوايج تاع الميناج، جابوا الحوايج تاع لا باتيسري، جابوا كما قلت لكم هاد المغازا كتحط كل خطره وشنو تحط. هذا لي فيغ باسي، ماشي لي فيغ باسي، لا طابله باسي. وهادو جابوا عاود الحوايج تاع لو سكي، مع سي لا بيريود نتاع لو سكي، الناس كتبغي تشري الحوايج تاع لو سكي. وي ونسيت نقول لكم يعني وجدوا الحوايج تاع نويل مع ديسمبر، عندهم نويل دونك هما كيوجدوا داكشي تاع الشكلاط، داكشي تاع لي كادو، داكشي داك التخلبيق ديالهم كلشي موجود. Voilà, je vous ai fait visiter des rayons de Lidl. J'espère que vous avez bien aimé cette visite, ces bonnes affaires. C'est vrai que les prix sont pas chers et puis je comptais vous partager tout ça. دونك هنا صافي تقديت، كملت التقديه تقريبا ديالي كاملين وتقاسمت معكم يعني هاد المغازا وشنو فيها. وهنا غادي ندوز لاكاس وصافي غادي نمشيو باذن الله عاوده نتقاسم معكم. المهم غادي من بعد ما جمعنا لي كورس وداكشي، عارفين النهار اللي كيكون لي كورس تكون الكوزينه عامره عامره عامره. ايوا ترتبوا كل حاجه في بلاصتها. وعلى الشريط ديالي هو مسكين عامر. وهنا فوالا وليت المنزل ديالي، ومن بعد ما رجعت كل حاجه لبلاصتها يعني عاونوني ولادي والزوج ديالي. وهنا غادي ندير العشاء، كانوا عندي الضياف دونك غادي ندير اللحم بالبصله والزبيب والبرقوق، كيجي فريمون زوين بزاف وسهل. يعني المهم مع تكون النهار كامل نتوما على برا كاين الواحد يكون عيان. المهم درت البصله، جبت اللحم ودرت البصله مع الزبيب والبرقوق. غادي نوري لكم كيفاش درت له، فريمون كيجي خطير. Donc une fois que je suis rentrée à la maison, donc j'ai rangé mes courses, mes enfants m'ont aidé, mon mari également. Donc là je suis rentrée et puis là je vais faire le dîner. Donc j'ai trouvé des invités à ma porte et donc voilà, je vais faire le dîner. Et le dîner j'ai décidé de faire c'est du mouton à l'oignon et au raisin. Donc oignon, raisin et des prunes. C'est un tagine très facile à préparer et très délicieux. Donc il fallait que je fasse quelque chose rapidement. Et j'ai préparé ce tagine et il était excellent. Donc voilà, كما كتشوفوا درت donc j'ai c'est les épaules. هنايا عندي يعني ليبول نتاع سميتو نتاع الحولي او الخروف. وهنا درت له شويه القرقوم، شويه الفلفل، شويه الكمون، شويه بالحاجه. ودرت هنايا شويه الكمون، شويه سكنجبير، نص معلقه بالحاجه، زيت الزيتون والبصله المهم شرملته بالعطور ديالو. وغادي نقطع هذيك البصله كما كتشوفوا معايا، نقطعها هكا اون لاميل. Donc j'ai mis les épices. Ensuite je découpe mon oignon et je vais mettre tout ça dans, soit vous mettez si vous avez le temps dans une gamelle, ou sinon dans la cocotte minute, ça va très vite, ça cuit rapidement et c'est excellent. Donc moi je vais mettre tout ça
dans une cocotte et hop. Là, comme je vous ai dit, 2 oignons. 2 grosses, elles étaient bien grosses. Et puis, je vais faire cuire tout ça. Et puis, je vous montre comment. Je commence à mariner mon épaule. وهنا شرملته. من بعد ما شرملته درته في كوكوت باش يعني في الساعه يطلق. Une fois que je l'ai mis dans la cocotte minute, une fois que c'est cuit, c'est bon, ça a été très très rapide, hein, c'est une viande qui cuit rapidement. Une fois que c'est cuit, j'ai mis du raisin sec que j'avais lavé, bien sûr. Puis là, à part, j'ai mis les pruneaux. Donc, comme je vous ai montré une fois, c'est avec un peu de sucre, un peu de beurre. Et vous laissez tout mijoter tranquillement. فوالا من بعد ما درتو في كوكوط وطاب طيب مزيان وعاد رميت له داك الزبيب مع ديك البصله. وهذا هو. نتمنى يكون عجبكم وما تنساوش لي لايك ولي بارطاج. Voilà, on arrive à la fin de la vidéo. J'espère que vous avez passé un agréable moment. Je vous dis à la prochaine.